هذه المنظومة لها بعد اجتماعي، بعد اقتصادي أيضا بالحفاظ على البنية التحتية، وأيضا بعد وطني من خلال الحفاظ على الموارد الطبيعية وتحسين كما ذكرت موضوع الاستجابة. نعمل الآن على أن يكون لدينا استخدام للتكنولوجيا الحديثة قدر الإمكان. ما يميز إنذار المبكر أنه بحاجة دائما لعملية المزج بين التقنيات الحديثة وبين أيضا أحيانا التقنيات التقليدية. نعمل الآن بالتعاون مع كل الوزارات المعنية على تطوير وتحديث وما يسمى عملية تنقيح نوعا ما أو مراجعة لمصفوفة المخاطر التي تصيب بسوريا. هذه المنطقة حجبت وحرمت من المعلومات المناخية التاريخية عبر 14 سنة من الثورة. لدينا الآن نعمل على تعزيز المحطات الرصد المناخي الحديثة من أجل أن يكون لدينا دائما جمع المعلومات المناخية للتعامل معها بشكل آني وأيضا بشكل مستقبلي بل أيضا بشكل تاريخي.